فتعالج الموسيقى الليلية وتحظى بنوم هادئ. الشخير مشكلة شائعة يحدث عندما يتم إعاقة مرور الهواء عبر الفم والأنف بسبب انسداد في مجرى الهواء، مما يتسبب في اهتزاز جدران الحلق وصدور الشخير. وللتخلص منه إليكم العلاجات التالية: تغيير وضعية النوم، وينصح بتجنب النوم على الظهر، الحد من استخدام الكحول والمهدئات، فهذه المواد تعمل على استرخاء العضلات في الفم. معالجة احتقان الأنف كاستخدام مزيلات الاحتقان أو جهاز ترطيب الهواء لتحسين تدفق الهواء. وأخيراً ارتداء شريط للأنف، ما يساعد على فتح ممرات الأنف خلال النوم، ما يجعل التنفس أسهل ويقلل من الشخير.